السلام عليكم. عليكم السلام. كابتن يونس محمود، والله العظيم احبك، والله انت شمعة العراق، ضوء العراق، بلوجكتر العراق، انت هيك يعني. شو كهربائي لو لا؟ لا حشاك كابتن، لا، بس ممكن صورة؟ تفضل حبيبي. شكرا، شكرا جزيلا، رحم الله والديك. كابتن صدق بس موضوع صغير اذا ما. تفضل قول. شكرا جزيلا، فدوى توابعك. لا تمام. كابتن، الروح الرياضية اختفت، ليش؟ ماكو. اختلفت، حتى الجماهير اختلفت. يعني والله ما كان الكرة قبل، يعني هسه فريقه يخسر يشلع الكراسي، ادري الكرسي ابن عمه للاعب، والله موتونا. مشكلة صراحة. يعني انا شخصيا هسه الروح الرياضية، البارحة برشلونة لعبت، انا اشجع برشلونة، خسروا ويا الريال، والله كيفت لهم، والله العظيم الروح الرياضية لازم تتواجد، لازم. خير خير، سلامات. كابتن ضربني بشك قميصي كابتن. شوف راسك كابتن، 10 طالع رامي ضرب الراس. كلش. يمه علي. ليش؟ كابتن يحكي على ميسي كابتن. ادري ميسي من خالتك. لا كابتن لا، يعني بس هو يحكي على ميسي. يا سلامات سلامات، وتريدون اوديكم الطبيب؟ والله كابتن بس ما احكي وياك. سلامات سلامات. هي بالروح الرياضية؟ اي كابتن، لازم الروح الرياضية بين المشجعين، تسامح، الحب لازم مطلوب. انت بشنو ضربته؟ ب10 طيراني. راني؟ ايه. تقوم منا لا اضربك بالطبيعي.